لو بتحبوا القرفة والجنزبيل يبقى أكيد هتحبوا البسكوت ده. بسكوت غني ودافي وتحس كده إنه بيحضنك من جوه. تعالوا نشوف طريقة البسكوت القمر ده بيتعمل إزاي. هنحتاج بس 100 جرام زبدة أو سمنة، هنحط عليهم 125 جرام سكر بني، وهنزود كمان بيضة ومعلقة صغيرة خل وفانيليا، ونضرب المقادير دي كلها مع بعضها لحد ما السكر يدوب. هنحتاج نص كيلو دقيق، هنحط عليه التوابل دي: معلقة صغيرة جنزبيل مطحون، ونص معلقة صغيرة قرفة، رشة قرنفل مطحونة، ورشة جوز الطيب، ورشة ملح، وهنحط كمان كيس بيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة بيكنج صودا. هنقلب المقادير الجافة دي كلها مع بعضها، وبعدين هنضيفها لخليط الزبدة والسكر، وهنضيف كمان تلت كوباية عسل اسود. هنقلبهم مع بعض لحد ما السوائل تتشرب الدقيق وتبقى معانا عجينة متماسكة. هنغطيها ونسيبها في التلاجة ساعتين قبل ما نبدأ نشتغل فيها. بعد ما تطلع من التلاجة هنحسها ان هي ناشفة شوية، هنحطها بين ورقتين زبدة ونبدأ نفردها لحد ما يبقى سمكها نص سنتي. هنقطعها بالقطاعات ونرصها على ورق زبدة في صاج الفرن. شايفين الشكل والسمك عامل ازاي؟ وبعد كده هندخلها الفرن على درجة حرارة 180، هتقعد بالظبط 10 دقايق، والفرن لازم يبقى سخن. وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. طعمها وريحتها فعلا بياخدوك في حتة تانية. ممكن ناكلها زي ما هي كده او نزينها بالفروستنج اللي بنزين بيه الكوكيز. شايفين مقرمشة وهشة ازاي؟ خطيرة. جربوها وقولولي رأيكم فيها، وما تنسوش تعملوا شير للوصفة علشان توصل لكل الناس.